اعتقد بان سليماني سيستعيد مستواه في قادم الايام بعد تلك الضجة التي احدثها في نهاية كاس افريقيا؟ Non، انا نتمنى له qu'il revient à son niveau اللي كان في سبورتينغ، ولكن على حسب رايي تكون صعيبة الحالة في بريطانيا، لان بريطانيا في لايستر راك شفت ال niveau تاعها حبط كثير كثير كثير، هي تلعب déjà هات برك تسلك راسها. وفي سبورتينغ لا، كنت نقول لك هنايا في هذا البلاطو هذا، كنت نقول لك سبورتينغ كانت تلعب كرة القدم في الارض، كما نقولوا احنا بدرجة تكتيكا هذيك، ومن بعد يلحقوا له ليه هو يكمل les finis. في بريطانيا لا، في بريطانيا les défenseurs anglais هذيك هي الثقافة تاعهم، في السماء صعاب وصحاح، وهذاك هو le jeu تاعهم، وهذه تصعب له. ولايستر ما يلحقولوش كما يلزم الحال كما في سبورتينغ. ولايستر الفريق ولا ضعيف ضعيف ضعيف. علاش؟ كنا ولا شفيت تكلمنا عليها هذه من نهار راح كونتي. تقول كونتي احسن لاعب في بريطانيا، كونتي من نهار راح لايستر رابت رابت رابت. واش هو يفعل في تشيلسي؟ حاجة كبيرة كونتي. ولهذا سليماني انا نتمنى له، انا لو كان ليا كبير ويعرف، انا لو كان ليا لو جاه ال contrat في la Chine، un gros magot، غير يروح. يروح للصين. انا ليا غير يروح، لان n'a pas 23 ans ولا 24، ولا عنده الله يعلم شحال، 29، مانيش عارف شحال عنده. 28 سنه. 28 سنه. انا نظن c'est le moment يروح la Chine، يعمر كما يقول لك، ويدير كاع الاهل تاعو à l'abri à vie. انا ليا هكذايا، وهو راه كبير الله يعلم.